ديما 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 مغرب بالقمة علي، يلا يا المغربية. وتأهلنا وتأهلنا وتأهلنا، انا بوحدي في الدار غنحماق، مشاو ولادي خرجوا وتأهلنا. الثالث الثالث والثالث في عيني العديان. وشي كندخل عليه ثلاثة، شي كيدخل ثلاثة، شي كندخل عليه ثلاثة، شي كيدخل ثلاثة. وقصينا البلد المنظم، قصينا البلد المنظم، قصينا البلد المنظم. الثالث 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 رحيم الثالث. والله فاتح اصور عشان خلاص الماتش خلص. بص الدقيقة كام، بص الدقيقة كام، خلاص الماتش بيخلص. فاتح اصور، قالوا لي لا ثلاثة، قالوا لي مش انت توقعت ثلاثة، هي الثلاثة. فرحة المغرب، فرحة الاسود، فرحة الأسود، فرحة الأسود، فرحة الأسود لدور الثمانية، للثمانية الكبار، للتاريخ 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 يا المغرب، للتاريخ والله للتاريخ. مبروك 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 مبروك، تستاهلوا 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 تستاهلوا. أفضل منتخب في المونديال، شاء من شاء وأبى من أبى، أفضل منتخب في المونديال المنتخب المغربي. تيجي فرنسا، تيجي باراجواي، يجي اللي يجي. هو سفيان رحيمي، سفيان رحيمي ابكي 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 ابكي. وهبي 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 وهبي، ارفع ليك القبعة يا رجل، والله ارفع. يا عيني يا عيني يا عيني على المرتد، يا عيني يا عيني يا عيني على رحيمي، يا عيني على سفيان، يا جمالك يا سفيان. غاب الصبيري واتساب الصبيري، ربنا يقومه بالسلامة. حضر سفيان رحيمي، غاب أسد وحضر أسد تاني. سفيان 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 سفيان، جول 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 جول. اتنين أناحي وواحد سفيان، ثلاثية مغربية زي ما ملك ملوك التوقعات قالها. قلت لك هيكسبوا النهارده بالثلاثة، بس قلت 3-1. لم أكن أعلم أن بونو في الموعد، لم أكن أعلم أن بونو موجود مانع كل الأهداف إنها تدخل مرماه. ثلاثية نظيفة، ثلاثية صايمة، كسبت المغرب وراحت لدور الثمانية. يستاهلوا يستاهلوا يا جماعة، يستاهلوا والله، يستاهلوا يستاهلوا يستاهلوا. افرح لهم يا أخي، افرح لهم يا أخي. ازاي ما تحبهمش؟ هيسجدوا دلوقتي، هيسجدوا كلهم دلوقتي. يا عيني على أناحي، يا عيني على الجمال. نصير مزراوي، بعشقه بعشقه الحاج نصير. مبروك مبروك اخواتنا المغاربة، مبروك الصعود لدور الثمانية، وان شاء الله عندنا طموح لل final باذن الله، ايا كان مين جاي، فرنسا باراجواي، ما يشغلناش المنافس. انتوا المغرب واحنا المغرب، منتخب المغرب باذن الله في دور الثمانية وفي دور الاربعة وفي ال final ان شاء الله. يا ربي يا ربي. المنتخب الوطني المغربي فضل ديك ال drapeau. مليون تريليون بليون مبروك المزراوي. Ça va كوكو. ألف مبروك لأسود الأطلس. وختامها مسك وكما قال الشو. ثلاثة في عين الاثنين. الحمد لله وش حلو، الحمد لله وش. أناحي نحيلة. وناحي سجل اليوم من كاع النواحي. امبارح يا مصر بتعمليها ازاي، اليوم ديما ديما مغرب. جرى ايه يا كندا، مش عارفه تجيبي ولا جول. ترى هذا اليوم بيجيب جول وياب ودياز. انا عموما انتقده، بس اليوم لعب مباراة كبيرة. مبروك علينا، فوز مستحق. الوطن الملك. ثلاثة ثلاثة ثلاثة. واش عرفتوا واحد الاحساس كان. ديما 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 مغرب بالقمة علي، يلا يا المغربية. دي يا جماعة، ما أروع المغرب وما أحلى المغرب وما أجمل المغرب وما أقوى المغرب. ديما ديما مغرب. احنا يا جماعة هاي بذاكرتنا ومنغنيها واحنا ماشيين ومنتمتم فيها، حتى بسياراتنا، حتى بنسمع أولادنا وأطفالنا بغنوها. وهذا الشيء من حبنا وعاطفتنا وحنيتنا ووقوفنا معهم. ولكن على الجانب الآخر ما اجمل لما انت توقف مع واحد ويعطيك اكبر من وقفتك، لما انت تحترم واحد ويعطيك شيء اكبر من احترامك إله، يكون كريم معك، كريم معك كثير كثير كثير. كريمين اهل المغرب كثير، المنتخب المغربي كريم مع الوطن العربي. والله يا جماعة كأسين عالم يفرحك في كل مباراة، في كل دقيقة، في كل ثانية بتحضرها بتطلع انت منتشي. يزيد حبك واخلاصك وتمسكك وتعلقك وعشقك لهذه اللعبة، وتحديدا لبطولة كأس العالم. المنتخب المغربي يا جماعة راح يخلينا ننتظر كأس العالم من بطولة لبطولة، من مونديال لمونديال، بس عشان ننتظر المغرب وما يقدم المغرب. بالتوفيق إن شاء الله في قادم الأيام. ولكن والله لو لم يقدم المغرب في تاريخه سوى اللي قدمه في المونديال الأخير وفي هذا المونديال لاكتفينا ولا أشبعنا كرة قدم وفرحة ونشوة. يا جماعة احنا اليوم بنعيش فوق السحاب. إذا أنا أردني وبعيد كل البعد، بعيد جدا عن المغرب، كيف المغاربة؟ هاي من حقهم يا جماعة يطيروا ويكونوا عند النجوم. السلام عليكم، هنيئا المنتخب الوطني المغربي فضل ديك ال drapeau، dame tu bandera. مبروك المنتخب الوطني المغربي. بغيت نقولها بشي 17 لغه، ولكن انا واحد الاحساس عندي اللي واعر بزاف. شتي المنتخب الوطني المغربي واي مغربي كيدير شي حاجة زوينة برا البلاد ولا في البلاد، والله الا كيونس هاد المغاربة اللي كاينين في الخارج، لانه تفرجت مع مغاربة مقيمين في اسبانيا، والاحساس اللي كان عندهم ديال الفخر وديك كيفاش عاشوا المباراه، شي حاجة اللي هي خيالية. المنتخب الوطني المغربي ينتصر على كندا من بعد ما لعب اسوء شوط اول في المنافسه، ومن بعد ما لعب احسن شوط ثاني في المنافسه. وهادشي اللي كنا كنقولوا على الفرق الكبيره، فريق كبير ما كتثقش فيه، ما كتعطيش معاه الامان. داكشي اللي طرا لفرنسا مع السنغال، الشوط الاول كانوا عيانين، ولكن الشوط الثاني عطاهم ثلاثه. دابا المغرب عطى ثلاثة لكندا، واللي سجلوا الاهداف جوج لاعبين مزدادين في المغرب وتكونوا في المغرب. خلينا نقولها بالعربية الفصحى، اللاعبان اللذان سجلا الهدفين للمنتخب الوطني المغربي ولدا في المغرب وتكونا في المغرب، رحيمي وأوناحي اللي عطى la passe décisive، دياز جوج مرات وحكيمي، بجوجهم كبروا في اسبانيا. حكيمي y دياز son fenomenales، grandes jugadores، دايرين شي حاجة اللي هي واعره، الواعره بزاف. والمنتخب الوطني كامل لعب بطريقة اللي هي زوينه. اجيو دابا نتكلموا على المباراه. المنتخب الكندي عرف يسد علينا في ال mi-temps الاولى، وكان عندهم ديك التوهج وكانوا دايرين pressing avant وسدوا على الجهة اليمنى، خصوصا اللي كتجي لنا الخطورة الحكيمي، وراكم شفتوا بينهم ضربوه في الاول. كانوا كيسدوا على ديك les combinaisons اللي كنديروا، المثلثات جهة اليمين، وكذلك les une-deux اللي كيتلعبوا ما بين الخنوس وحكيمي، ولا اناحي وحكيمي، ولا العناوي وحكيمي، باش كيعطيو اللاعب في العمق. كنتمناو بعدا السيباري يكون لاباس، يقدر يلعب الماتش الجاي. هنيئا اللعابه كاملين. في ال mi-temps الثانية حنا عرفنا اننا نسيطروا واننا نلعبوا اللعب اللي كنعرفوا نلعبوه، واستغلينا شوية ديال التراجع البدني ديال المنتخب الكندي. البيت الاول ملي تماركا بان وهبي كيضحك، هذا يعني بانه داكشي تخدم في les entraînements، les combinaisons كيتخدموا، وكاين واحد العمل كبير اللي كيقوم به الطاقم التقني. هنيئا للمنتخب الوطني المغربي، حنا من الثمانية الكبار الان، وصلنا الربع النهائي في العالم. باش نكونوا بذلك اول منتخب افريقي في التاريخ يصل الى الربع النهائي في نسختين متتاليتين من كاس العالم. وان شاء الله الطريق مفتوح، ماشي شي مفتوح، كاينه فرنسا، ولكن الماتش اللي غتلعب ضد باراغواي راه صعيب بزاف. نفكركم بانه في سنة 1998 المنتخب الفرنسي وصل البينالتيات مع باراغواي في ثمن النهائي وكان غادي يتقصى. هذيك الدورة اللي فرنسا ربحت بها اول كاس عالمية لها. المهم حنا دائما ما كان عندنا مشكل مع البلدان المنظمه، طرات لنا في مصر، طرات لنا في نيجيريا اللي لعبنا معاهم في المجموعه، طرات لنا في غانا اللي لعبنا معاهم في المجموعه، طرات لنا بشحال من مرة خسرنا النهائي ضد تونس. oui، thank you، thank you very much. ديما مغرب، ديما مغرب. والله الناس غاديين هنا كل واحد كيقول لك you have a great team، tenéis un equipo maravilloso. المهم الناس راه فرحانين بينا، واليوم شفنا بزاف ديال الاشخاص اللي لابسين التونيات ديال المنتخب الوطني المغربي. المهم المسيرة مازالت مستمره، ان شاء الله في ربع النهائي نكونوا على قدر المسؤوليه، نقدروا اننا نسيطروا. كنطلبها كبيره. Morocco، ووهو، ديما مغرب. الناس فرحانين، الناس فرحانين. هاتوا اسبانيا معيحينا، ديما مغرب. allez، هنيئا للمنتخب الوطني المغربي. ان شاء الله باقي مباراة ربع النهائي اللي غنتكلموا عليها بالتفصيل، وغادي نشوفوا مكامن القوة والضعف عند المنتخب الفرنسي، واخا تقريبا هما ما عندهمش مكامن ضعف. dame tu bandera. Un qué؟ Dame tu bandera. Un qué؟ ديما مغرب. يلا تهلاو، goodbye كندا. لا كلام، لا كلام، لا كلام، لا كلام. المغرب، المغرب. شكرا شكرا شكرا. حتى اللي ما بيتابع كرة قدم عم بيشوف كرة قدم ويشجع المغرب. ألف مليون تريليون زليون مبروك. بونو حبيبنا، الله يحميك. أوناحي، حكيمي، عيسى ديوب، المزراوي، الله عليكم. ما في فريق سهل في كأس العالم، ما في حد سهل. الراس الأخضر طلعت روح الأرجنتين، بس كندا خسرت ب3. أول منتخب يوصل لدور الثمانية المغرب. ديما مغرب، ديما مغرب. يلا. مغرب، يا مغرب، يا مغرب، يا رحيمي، يا مغرب. 3-3 يا مغرب، والله ثقيلة. حرام عليكم، حرام عليكم يا مغرب. 3-3-3-3 يا مغرب. أسود، أسود العرب حبيبي. Ça va coucou؟ شنو دابا؟ ولينا من الكبار ياك، ولينا نغلبوا. يلا دابا رونا فرنسا وتولو تاين في ميريكان، ما بقاش غير النص. يلا يلا، تبارك الله. oui بيرا بسطي هذاك. ألف مبروك لأسود الأطلس، هذا الفوز الكاسح، فوز كبير جدا ورائع جدا. صحيح بالشوط الأول كان مزعج وتوترنا وأعصابنا باظت لأنه الأداء ما كان تمام. كندا فاجأتنا بأدائها وبضغطها العالي وإنها تهدد المرمى باستمرار، لكن الشوط الثاني الانقلاب اللي صار، أوناحي سجل جولين، رحيمي اختتم بالثالث في الدقائق الأخيرة بعد وقت إضافي شيء 8 دقائق. ألف مبروك لكل صديق وأخ وشقيق مغربي، ألف مبروك لكل العرب. وكملوا فرحتنا أمس بفوز مصر في مباراتهم، فالآن صار عندنا فريقين عرب نرفع راسنا فيهم بعد خروج بقية المنتخبات. بتمنى التوفيق للكرة المغربية وألف مبروك للجميع. وختامها مسك، وكما قال الشوالي اش قربك للواد يا كندا. مبروك، الف مبروك للمنتخب المغربي. وكما قلت لكم وروحت تفرجت وين الناس اللي تتكلم تو. الف مبروك بثلاثيه المغرب تضرب بحضوري انا وانا قاعد نتفرج. مبروك لاخواتنا المغاربه، مبروك للناس اللي تبع فيها مغاربه، مبروك للشعب المغربي كامل، وخاصه مبروك للمنتخب المغربي. 3-0 امام كندا، بلد مستضيف تضربه ب3 مش سهله ومش شويه، خاصه بعد الشوط الاول اللي صار 3 يابو 3 يابو 3. 3 في عين الاثنين، 3 تبارك الله ما شاء الله عليهم. من نيتهم شي عديان كانوا باغيين يتشفاو فينا اليوم، ما عارفين حنا المغاربه. ويلي ضيعتوا ساعه، ضيعتوا 90 دقيقه من حياتكم مفقوسين فيها. ايوا تبارك الله ما شاء الله علينا، ما حسدناناش، الله يحفظنا من عين العديان. الطياره باقا ما قلعاتش، كنتو كتسناو فينا. لا حنا الحمد لله دزنا، مازال هنا ان شاء الله. شحال خسرتو؟ 3. لا حنا الحمد لله ربحنا ب3، ضربناهم 3. حتى حنا فرحانين وما عرفناكم فرحتوا لينا، الله يسهل عليكم. طريق السلامه ان شاء الله، يلا نلقاو الكاس العام الجاي ان شاء الله. الحمد لله وش حلو، الحمد لله وش حلو. صعود المنتخب المغربي لدور الثمانية، بالتوفيق لمنتخب المغرب، مباراة كبيرة جدا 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 جدا. والحمد لله، الحمد لله اللي توقعته مع ميدي ان امبارح يا ميدي ان وش طلع حلو اهو، توقعاتي طلعت صح. وان شاء الله باذن الله بالتوفيق فيما هو قادم. مبروك مبروك، مليون، 4 مليون، 9 مليون مبروك لاسود الاطلس، وان شاء الله اللي جاي احسن واحسن واحسن. ديما مغرب. اصور لكم بقى بقية الاحتفالات دلوقتي في الشارع هنا في المغرب. ابو علي زوجة مغربية في حب المغرب. هي هو مبروك علينا هذه البداية، ما زال ما زال. ايه هو مبروك علينا هذه البداية، ما زال ما زال. ايه هو مبروك علينا هذه البداية، ما زال ما زال. شوفوا، الاولى المغاربة المغاربه، والثانية المغاربة المغاربه، والثالثة ربي يحفظ المغاربه. اسمعوا نقول لكم، نحمدوا ربي ونشكروه، تزادينا في واحد البلاد عندها واحد المنتخب اما عمرو ما خاب، ومن ربع النهائي عمرو ما غاب. وشنو نقولوا للقواصه؟ هاكو يا الكلاب. مبروك علينا كاملين، ماتش كبير، deuxième mi-temps خياليه. الحمد لله دخلنا لل vestiaire تفوسخنا، خرجنا الحمد لله ضربنا كندا بثلجها ببردها بالجاليه ديالنا، سمحوا لينا، ب3-0 و3-0 يا عباد الله. وديما مغرب، ما يقوليش وديما مغرب. وناحي نحيله بونو سد الوحدة، وهبي ما تعاودش تضحك معنا الضحك، والله ما كنقدروا عليه. عرفتي راه دخلنا الشك في premier، ما تعاودش تضحك معنا الضحك، انا تنقولها لك. وناحي سجل اليوم من كاع النواحي، وزاد رحيم رحمنا بالبيت الثالث. وموتي يا مسيميمة، وهكا ديما موتي يا المسيميمة. اللي شمتو فينا في الشوط الاول، الشوط الاول نعتبروه caméra cachée من عند وهبي، حيت كلنا تشمتنا في بعضياتنا وما عرفناه السحور ديال السنغال باقي شاد، ما عرفناهم دايخين، ما عرفناهم واكلين شاربين ناعسين ما ناعسين، الدراري هما ماشي هما. لان الحمد لله نقدتونا الشوط الثاني. انا فرحانة، انا غير ما نبقاوش نحقروا الحقره، لا خليونا اليوم مع كندا، دزنا مع كندا، نركزوا في كندا. جاية فرنسا ما غتخلعنا فرنسا، لا غنحيدوا العين فرنسا، حنا دراوش، حنا غالية فرنسا، حنا نتوما صحاح، نتوما صحاح، ولادنا مساكن مدعصين اليوم. الحمد لله الحمد لله. الدريات اللي كيشطحوا على اغنية الصباري، فوتوا عليكم ولادنا، لا تبقاوش تزدحوا كي النفطات. الصباري الصباري صيفطتوا لي مكمده، الله يرحم لكم، راه عين المحبة اكثر من عين العداوة. تبتوا البنات، نحيدوا العين على وليداتنا، وليداتنا مساكن عيانين، خمسة والخمامس والحرمل في الكمامس عليهم، عيانين سخفانين مساكن، وهم الاخرين صح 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 صح. امبارح يا مصر بتعمليها ازاي، اليوم ديما ديما مغرب. مباراة للتاريخ، اكبر فوز عربي بالتاريخ بمباريات بكأس العالم، 3-0 على كندا. اكثر منتخب افريقي بالتاريخ بسجل اهداف بنسخة واحدة من كأس العالم، 10 اهداف صار عند المغرب. والاهم من هذا كله انه منتخب المغرب مباراة مش من افضل مبارياته، فاز 3-0. لاعبين المغرب، منتخب المغرب ضروري جدا مباراة فرنسا، فرنسا افضل، okay ماشي ماشي، بس هي 90 دقيقة فزت فيها انت بطل العالم، انت رح ترفع الكأس. هاي 90 دقيقة قدام فرنسا اذا فزت فيها خلاص ما في اشي رح يوقف الاسود، الاسود رح يكونوا ابطال العالم. وبكرة رح انزل لك فيديو اثبت لك فيه انه انجاز المغرب الحالي دور 16 افضل واعظم من انجازهم العظيم ب 2022. مبروك للمغرب ولمصر، ورافعين راسنا كلنا. شكرا لكم، وبما انك متابعني امورك تمام. راه كنحس بواحد الغرور، راه اي واحد ماشي مغربي ما باغيش نتواضع، باغي اي جنسية، باغي فهمتي، ما بغيناكمش ما تهضروش معانا، تهضروش معانا، ما راه خاصك تكون مغربي باش تفهمني. ال maximum ديال العياق احنا فوق من داك ال maximum. جرى ايه يا كندا؟ مش عارفه تجيبي ولا جول واحد، ماسكه كورة في الماتش طول الماتش، وهم 3 4 فرص المغرب تجيب فيهم الثلاث اجوال، وجايبه فيكي جول في الدقيقة 7 من الوقت البدل الضايع من ال8 دقايق. انتوا مجانين والله العظيم. المهم مبروك للمغرب حبايبي، لان القلب كان في حتة والعقل في حته، بس القلب غلب في الاخر. يعني لازم اتكلم عن النظارة. 3-0، وانا اول ما رحيمي دخل قلت حق الشباب ترى هذا اليوم بيجيب جول، وياب. ودياز انا عموما انتقده، بس اليوم لعب مباراة كبيرة، two assist وناحي جولين، قضى على ال game. بونو هالانسان يجيب بطولات، حارس يغير الفريق كله وانقذ الفريق في الشوط الاول. المنتخب المغربي يعني ما كانت مباراة جميلة في الشوط الاول، تحسونهم هلكانين، لاعبين مباراة طويلة ضد هولندا، اظن ريحوا بس 3 ايام، واظن الكنديين كانوا مريحين 4 5 ايام، فهذا يفرق وايد. بس مبروك على المغرب، مبروك على المباراة الكبيرة اللي لازم هني ما شاء الله الى الدور اللي بعده، يلا. مبروك علينا، فوز مستحق. Première mi-temps عيانه، خصنا نساوها، ولكن حاجة واحده، صافي قطعنا اشواط كبيرة وكثيره. بلاش الانتقادات. ابراهيم دياز بين بانه تيستحق يكون في المنتخب ويكون titulaire. أوناحي بين دابا مزيان بان كاينه بلاصتو تما. وهبي يعني بان من الشوط الاول للشوط الثاني شنو دار وشنو التعليمات اللي عطى وشنو اللي داير. خلونا نفرحوا، بلاش الانتقادات، نشجعوا، نبقاو مع الفريق، نشجعوه حتى الاخر. هادشي اللي بغيت نقوله صافي، وانا فرحان. الوطن الملك، الله الوطن الملك، الله الوطن الملك. الضارب الضارب شباب الضارب، المغرب 3، رحيمي رحيمي، 3-0. Bye bye كندا، bye bye كندا، bye bye، bye bye كندا. انا بتفائل بالمغاربه، لما المغاربة بيصعدوا احنا وراهم على طول بنصعد. اهو اول منتخب يصعد في دور الثمانية في كاس العالم كله، يعني اول منتخب يصعد دور الثمانية منتخب. انا بحب المغرب، ماليش دعوه بقى انتوا بتقولوا ايه، مش عارف عملوا ايه في افريقيا، قالوا ايه على مصر. انا بحب منتخب المغرب كوره، وبحب الشعب المغربي، انا بحبهم، ده حرية شخصيه، وفرحان لهم قوي. ولما المغرب بتكسب وبتصعد زي دور 16 كده، مصر بتيجي وراها على طول. فاحنا ان شاء الله باذن الله ربنا هيكرمنا 7/7 الساعة 7، وهنصعد دور الثمانية ورا المغرب باذن الله. هنجيبها من عينك يا ابو تياجو. مبروك للمغرب وديما مغرب، وانا فرحان لهم وان شاء الله هنحصلوهم. 3 3 3، قلت عليكم الاخوان، اخوان، واش قلتها ولا ما قلتهاش؟ شو كنترعد، واش كنترعد؟ واو، قلت لكم ثلاثة الاخوان، قلتها لكم الاخوان، شاهدين. واش عرفتوا واحد الاحساس كنحس دابا؟ عندي عيد ميلادي اليوم، منتخب رابح اليوم، نفرج في الريميني مغربي كيف اسبانيا هز الراية ديال المغرب وافتخر. فيك الشك في الاول. الشك انا تايق والله، انت اللي جاك الشك، انا تايق. الشعراوي داوي. انا جاني الشك في الاول. يونس نبيل، وديما مغرب. ديما. وديما مغرب. محمد واحد. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. Yes، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله، هذا هو المغرب، هذا هو المغرب. لكل مغربي من قلب عماني. ألف مبروك للتاريخ، ألف مبروك لأسود الأطلس، ألف مبروك لفخر العرب، مبروك مبروك. أهو خريف ظفار بسلطنة عمان ومن لوفيرا ومن فعاليات خريف ظفار 2026. مبروك لأسود الأطلس، مبروك لفخر العرب، مبروك لأهل المغرب، مبروك. آلاف العمانيين اليوم حضروا لمؤازرة المنتخب المغربي. مبروك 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 لمنتخب المغرب من قلب كل العمانيين ومن قلوب العمانيين اللي حضروا اليوم للوقوف مع اخواننا المغاربه. يا ولاد المتشائمة، ماركينا البيت الثاني. العز العز وليدات بلادي العز. عرفتي عندي ليكم، لكن اش بغيت نعاود اعاده، بغيت نعاود اعاده. يلا دياز يلا دياز. مبروك للشعب المغربي، مبروك لعيال محمد السادس، ديما المغرب وراكم صناديد يا اسود الاطلس. هذه البداية، ما زال ما زال. والله انكم صناديد رجال بمعنى الكلمة، اسعدتونا واسعدت جميع العرب. اي والله الظاهر يا عزيزي المشاهد راح نشوف ربع نهائي بين المغرب وبين فرنسا. الله تبارك الله عليك، عرفتي لي كتبها لي كتبها وما نعرف اش يوقع. هيا اليمين يا ولاد المتشائمة، تنتخصص فيكم هاد اليامات اولاد المحبطة. عرفتي بالسلام معايا قبيله تيقولوا لي الفريق حنا عندنا اكثر استحواذ ولكن ما داير والو، بينما المنتخب الكندي قلت لي طفي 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 طفي، غنسمع غنتسطى. تبع معايا الكرة. واي برافو بونو بونو. هنيئا لنا.